اهلا اهلا اهلا، ارواح، قربوا قربوا. ام محمد زنبيلي، وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بكم مرحبا بكم. يلا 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 يلا، طلعوا معنا طلعوا معنا طلعوا معنا. انفال بتول، وعليكم السلام. ثقتي بربي تكفيني، قلت لك صحة شربتكم، مش نقولوا لها. الله يسلمك، انك هي صحة فطوركم، الله يسلمكم. 75 واحد. يلا يلا يلا، طلعوا قليل قليل قليل، مزال مزال. ناصر عمورة. عمورة. ها؟ والله ما يهدرها. هاي امل فكريش، قلت لك صحة فطوركم، هدرها. الله يسلمك. يا بسم الله يا ربي. الله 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 الله، السلوع السلوع السلوع، الدلدوع. شي هذا واش عندكم هنايا؟ الله يبارك الله يبارك الله يبارك. يلا جماعة، ال partage وال tag وال commentaire والقلوبة والحبوبة والجماعة وكل شي وكاع الشكاين، قال ارواحوا منا من هيه. جيو عيطوا صحاباتكم، عيطوا لهم كاع. l'affaire يا l'affaire، صحة فطورك يا عامر، قالوا الله يسلمكم. نذكركم انه البازار راه محلول، رانا حالين في الليل. مرحبا بكم ابتداء من اليوم ان شاء الله. ال porte-manger ال porte-manger خالد حميدان، عندكم التوصيل داخل سطيف؟ كاين توصيل داخل سطيف وخارج سطيف. مرحبا بكم. كاين كاين كاين. واش اسمك؟ اروح مروه الجروه. يا الله حبابنا، مرحبا بكم. بسم الله يا ودي. صح فطوركم، راكم تفرجوا ولا ماكمش؟ قولوا لنا حبابنا، قولوا لي قولوا لي قولوا. جاو معكوسين مالا يا اخي. بسم الله يا ربي. نبداو من الكاجا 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 تاع الكاطو. دوكا جايكم العيد ان شاء الله، وكذاو منا امورات والصحة والعافية. الى حقنا ان شاء الله ربي بالصحة والعافية. شوفوا ربي يبارك سيداتي سادتي، كاجا منظمة باهيه خارجه خير من تاع l'importation، ربي يبارك. شوف ما شاء الله، شوف منظمة مستفه مكتفه مغلفه. هذه كامل deux étages ب 190 الف بركة الحاج، 190 الف فقط. شوف ربي يبارك. ومما زادها رونقا وجمالا هذا القضية هذه هنايا. وتذهب لله هكذا انا لاباس صاير. زيدني يا بابا، زيدني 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 زيدني. عبر لنا صاير راح لي لاباك صاير. زيد عندنا اليوم هذا ال porte-gâteau الشابة هذه ثانية دخلت اليوم تاع 180 الف. شوف الله يبارك بالزجاج وكاع الشكاين. commande عند عبدوا. عبدو يا يرقد ثم لداخل. زيدني يا الحاج زيدني. هذه شنو هي؟ لباطه جماعة، لباطه تاع الروند. السلام ورحمة الله. راهي دخلت الحجم الكبير والصغير في زوج كاينين. زين اهلا الله يسلمك. وليتي ولاو مرحبا. هذا قد كاين وحده؟ على باليش كاينه وحده، كاينه من هذه زوج. هذه زوج قدها وقد في زوج. هذه روح روح. كاين هكا ما كاينش. نروحوا les moules تاع الكاطو. واش جانا جديد اليوم؟ les moules يا les moules. نبداو بال moule تاع المعمول هذا اللي راه داير ضجه. ال moule تاع المعمول تاع صراحة الناس هذا اللي خدمت به الكاطو الشباب هذاك، عمر واخبط هكذا. 15000 15000 فقط، راه متوفر بسعر 15000. زيد ال moule تاع الورده راه دخل ثاني، سعر 15000 ثاني راه متوفر. زيد عندنا هذا ال moule الباهي اليوم، هذا deux pièces ب10,000 ببلاش. صبروا نفسكم واحدة طراش تشوفوا. Mais يجو deux pièces، كاينه المشرشفه وكاينه ال simple. عمر برك واضرب بصحة والعافية. زوج ب10,000، هادو راهم زوج ب10,000. عندنا ال moule تاع المقروط الكريستال شباب luxe، premier choix cristal، هذا راه بسومة تاع 20,000، بسعر 20,000 فقط. زيدني نروحو les moules تاع عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. فيه زوج les motifs، كاين منا عيد مبارك جاي هذا ال motif، وكاين هذا ال motif الوردة، كاين عربي وفرنسي. شكون عامر؟ مش مكتوب هو. خلينا قلنا هذا راه بسعر 5000 للواحد، 5000 للواحد. وهذا يجي فيه ثلاث قطع. اروح طاش افتح لي يا سليم. ايوا يجو هكذا 3 pièces. شوف عندنا هذا motif عيدكم مبارك، عيدكم مبارك. وعندنا هذه واش راهم كاتبين فيه، المهم عيد مبارك، هذا عيد مبارك ورمضان مبارك. المهم فيها ستة هكذا ب15,000، ستة فيها سماعة واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، ها ست أشكال مختلفة، ست أشكال مختلفة بسعر 15,000 فقط سيدتي. زيدني الحاج، هذه يا الحاج، هذه قدام بعناها 20,000 برك اليوم، 20,000 رحي اردك عليها. راكم حاضرين اليوم في ال live direct. 20,000 برك هذه اللي داوها ب25، الله غالب اليوم راه دردقت 20,000 فقط. les moules تاع الحديد 20,000. زيد واش عندنا ثاني؟ عندنا هذه تاع الشيكولا، alphabet تاع الشيكولا، اللي يحبوا يكتبوا عيد مبارك ولا كذا ولا اسماء، اللي يحبوا يكتبوا الاسماء. تقوليها شيكولا تتكل direct، هذه طفل صغير ياكلها. شوف قلوبة على شكل حروف alphabet وكاين نجوم. هذه السعر تاعها هكذا كيما راهي زوج ب15,000، كيما راهي زوج ب15,000، زوج ب15. هات يا عامر هات، زوج ب15. زيد الحية هذه المكربة، شو اسمه هذا؟ شو اسمه هذا؟ cornet. ال moule تاع ال cornet راه متوفر بسعر 15,000. جبنا لكم الصفية تاع شو اسمها هذه تاع الفرينة. ايوا هذه راهي مطلوبة بقوة هذه الايامات، والسعر تاعها mécanisme ساهل شباب منظم. هزيته ورا شكون هذا؟ جماعة هذه لا 50 لا 60 لا 70، 45,000 فقط الحاج، 45,000 فقط، 45. أعيد وأذكر 45,000. زيد الحاج l'affaire تاع اليوم اللي هي هذه، عندنا l'affaire هذه 20 قطعة، فيها 10 قطع، هذا كامل ب20,000. شوف طراش pack complet ب20,000. ها هو واش فيه، نوريكم واش فيه. عندكم هذه تخدم 8 موديلات، 8 موديلات، وهذه واحدة 3، وهذا ما على باليش يخدم انايا الكنافة، كبة اللبنية وكبة الأصلية وما نعرف شنو هي، وهذا ما على باليش واش يدير، هذا تاع القريوشات، وهذا ثاني ما على باليش واش يدير، وهذا 8 حوايج، وهذا تاع شلاطة تاع الزيتون، وهذه ما نعرف واش فيها. المهم هذو كامل ب20,000 يا جماعة، هذو كامل راهم ب20,000 فقط، بسعر 20,000 فقط. pack complet sachet complet كيما هكذا ب20,000 بصحتكم. عندنا هذه ثاني تاع الحلويات، تخدم الحلويات على شكل فواكه. ها يا جماعة، عمر هنايا لوح تخرج لك على شكل فواكه. كاين البعويده، ال banane، التفاح، l'anjas، الليمون، ال citron. منظمة هذه راهي بسعر، يا ربي نسيتها. المهم سعر تاعها 15 ولا 20 فقط. زيدني الحاج طراش. واش كاين ثاني؟ واش كاين؟ واش ما كاش؟ زيد ال moule هذا قلنا راه ب10,000. هذه الحاج، هذه قداه؟ 15. زيد منظمة ولا ماهيش؟ 15 mille برك، 15 mille هذه يا جماعة، 15,000. راهي complet هكذا ب15,000، 15 mille. poche à douille منظمة ب les moules تاعها، فيها 11 ولا 15 moule بسعر 15,000 فقط. زيد les commentaires ما مشي يطلعوا لي يا جماعة، ما تلومونيش. طبعا كي تخدموا الكاطو لازم لنا البايط باش نديرو فيهم الكاطو، راهم متوفرين ثاني البايط الله يبارك بانواع. الباسينات ثاني باه تخبيو فيهم الكاطو بسعر 3 ب25,000. الباسينات هذو affaire تاع l'affaire، 3 ب25,000. زيد جماعة les commentaires مش يطلعوا لي باه ما تقولش راك ماكش تقرا في les commentaires تاعنا وكذا ومنا. الحلال الصغير هذا، الحلال الصغير تاع 3 ب20,000 راه متوفر، تاع العجينة الخفيفة تاع الكاطو 3 ب20,000. أروح تشوف عام، أروح نروحو هنا للقضية. افتح تشوف، ركب لي هذه هكذا. هاي عيد مبارك، تقبل الله منا الصيام والقيام وصالح الأعمال وارزقنا حسن الختام. الدعاء راه متوفر اليوم، الدعاء تاع جبناكم تاع رمضان المرة اللي فاتت، دوكا جبناكم تاع العيد. والطاكوسة تاع العيد مبارك ثاني راه متوفرة بالألوان والأشكال. منظمة الله يبارك بسعر 25,000، هذه بسعر 30,000 كالعادة. عندنا دعاء الخروج من المنزل، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ادعيوا إن شاء الله لن يضركم سوء في الدنيا بربي إن شاء الله. الدعاء الله أعلم 35 ولا زيد. افتح لي شوف هذه هنايا porte-sweatou يا جماعة، porte-sweatou تاع عيدكم مبارك ثاني راه متوفر بسعر 35,000. فيه les couleurs بزاف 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 وهايلين. عيدكم مبارك، كاين les couleurs هذه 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 هذه، فيها deux motifs، كاين تاع الهلال وكاين تاع هذا الفانوس، هذا على شكل فانوس مفونس. هذه تاع 25 ثاني راه متوفرة، فيها les couleurs باهيين. هذه الخطرة تاع بزاف الاولاد وكان راجعين غدوه ان شاء الله للقرايه، يحطوا فيهم ستيلواتهم، اموراتهم، مكياجاتهم، les pinceaux، المهم تصلح لكل شيء ممكن. زين سامحوني الإقامة صح. عندنا هذا دعاء دخول المنزل، بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا على الله توكلنا. فيه deux couleurs. هو هذا راه بسعر 15 برك، يتعلق ثاني عند الباب الله يبارك. تذكير، ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قلنا هاي تاع العيد مبارك، شوف الله يبارك فرح جاية متوفرة. ها هم les couleurs تاعها les modèles. هذه راهي porte-sweatou يا جماعة. كاينة ال porte-sweatou وكاينة الديكور فقط، الديكور اللي يتحط في الطابلة هكذا، طابلة العيد إن شاء الله، صبحة العيد ربي يلحقنا وإياكم إن شاء الله. زيدني يا بابا حني، زيد ثاني. l'hachoir يا جماعة، رانا جبنا لكم فيه affaire اليوم باهيه بربي ان شاء الله. راهي كاينه منه كمية كبيرة بربي ان شاء الله. كامتي بعناها ب 320 و 350 و 330، اليوم راه بسعر رهيب رهيب رهيب، 290,000 فقط، 290,000. 3 vitesses garantie quatre lames منظم ربي يبارك. وزيد فيه هذا ال passoire هذه باش تمحي الامورات. ال vrai inox ها هو ب les joints منظم، حاجة لوكس ربي يبارك. والسومه راني قلت لك السومه بربي ان شاء الله 290,000 باذن الله. كامل تدي. وها هاو السعر القديم déjà مازلنا ما نحيناش، 320,000 اليوم راها ب 290,000 فقط، 290,000 لا 320 لا والو. او بدا تحطيم الاسعار، ودوكا بدات ان شاء الله l'importation تدخل، تبدا السومه تتعدل وترجع. الاسوام القديمة باذن الله. باذن الله نبداو حاجة بحاجه، بربي ان شاء الله، حاجة بحاجه، بشوية برك، دوقه دوقه، دوك ترجع الاسعار كما كانت بربي ان شاء الله. زيدني زيدني، عندنا الكاس. هذه حاملة ال porte-serviettes، porte-serviettes، هاي ليك موديل شباب. Porte-serviettes كاينه في ال noir، كاينه في ال blanc. السعر تاعها الله اعلم، 65، 60، 70، المهم راه في ذيك ال région، مازلنا ما درناش. عندنا coupe-glace، هذا شباب ثاني، ساعدكم باهي، الله يبارك، 66. شوف ربي يبارك، 66,000 فقط. سيدي سكتوا علينا. مليح حاجة، كسروا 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 السلعة بشوية برك. ايوا هاي قالت هاكم، كسر وما تدقدقش، كسر وما تدقدقش. روح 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 روح. قلنا لا تاع 60,000 القضية. ايوا يدخل تا سيدي يا يروح مع الناس من بعد يرحمها ربي. هذه يا جماعة تاع 300,000 راهي متوفرة، ها الله يبارك، منظمة 300,000 وفيها deux couleurs. هاد الخطرة رانا جبنا لكم فيها deux couleurs. هاي la boîte الكبيرة هذه، الله يبارك. Les commentaires راهم ديروا حسابكم بلي راه commentaire ما يسعى، كي غير جيب معاك الحليب. زيدني زيدني، قلنا هذه 300,000 راهي متوفرة. زيد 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 زيد. عبالكم يا جماعة ذهب وهذه نسا كيدخلوا، ما نقدرش ندير live ونسا يدورو، نحشم دحا نحشم انايا. هاني وليت خرجت براني قاعد نستنى ويخرجون 7 نرجع ندير لكم ال live. روح زيد. ايه ال rouleau الباهي، ال rouleau يا جماعة، ال rouleau 6 متر، 6 متر فيه 6 مترات، 5 مترات في 60 سنتيم، 5 مترات. هذا الكبير تاع 60 سنتيم راه بسعر 60,000 فقط، لا 80 لا والو. هو كان يدير 80 في أيام شعبان، اليوم راه بسعر 60,000 فقط. وفيه les couleurs باهيين منظمين ما شاء الله. ال moule تاع المعمول قلنا راه متوفر وراه كاينه منه كمية، والتوصيل راه متوفر لكاع الولايات بسعر 15,000. كاين القلب وكاين هذا المثلث، انا حطينا لكم فوطواته في la page. الله يبارك منظم. زيد الحاج، وين نروحو دوكا؟ نروحو للبلاستيك، جهة الاواني البلاستيكية. وري لي الحاج صح. زيدني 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 زيدني. ايوا الفحله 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 الفحله، على بالي راكم مع الغسيل والامورات. الفحله راهي متوفرة اليوم بسعر 40,000 ثاني ديما. وين راهي؟ هاني جاي. الالومنيوم تاع 15,000 ثاني راه متوفر. البلاستيك الله يبارك راه كاين، هذا ال promotion تاع 3 ب10,000 راهي متوفرة. هذيك تاع 30,000 ثاني راهي كاينه. ال gel magique، gel magique يا جماعة راه دخل دوكا تحتاجوه، جايكم رمضان وكذا. ال gel magique راه متوفر. البرباشي هذه تاع 20,000 راهي كاينه ثانية، عاد دخلت. زيدني يا الحاج واش كاين ثاني؟ بالعقل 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 برك، بالعقل ما تكسرش، خسر وما تكسرش. هاي ال quatre pièces هذه ب30,000 برك، 30,000 فقط. Commentaire ما هو يطلع لي يا جماعة، ما على باليش est-ce que ماكمش تكومونتيو ولا les commentaires ماهمش يطلعوا لي. انا عندي راه 0 commentaire. شوف ترى تدخل كاين les commentaires ولا ما كانش. زيدني نروحو، اصبر ندخل عندي يا سيدي هنا. الله يبارك، الساعة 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 صح. هذا وريتكم كلش. هاني جاي هاني جاي، خرجوا نتا يا سيدي، انا ما نقدرش انا. اي والله غير ها الساعة الساعة. كاين les commentaires؟ يوم كاينين les commentaires، انا عندي ما همش يطلعوا. هذا وين راني نشوف. ام عبدو قالت لك نكومونتيو، غرازيليا قالت لك رمضان كريم. هيا bien، هم كاينين les commentaires. آه. ما شاء الله. سدرة شاهرة، شاهرة قاسي، حوايج يهبلوا. وين حالين؟ رانا في ال 1014 ولاية سطيف، بازار السلطان تاع ال 1014 ولاية سطيف. رقم الهاتف 077 16 40. توصيل راه متوفر ولاية سطيف والولايات كامل بإذن الله. وش اسمها هذه؟ الساعة، الساعة جماعة تاع الكوزينة، ربي يبارك. شوفني موديل، عندنا موديل، زوج، ثلاثة، أربع موديلات، أربع موديلات. الساعة تاع الكوزينة سعر قداه الحاج؟ قداه؟ قداه بعنا المرة اللي فاتت؟ 60,000، زدنا لهم 5000، 55,000. داي داي direct 55,000 يا جماعة، 55,000 فقط، 55,000. تشوفي الساعة، الأذان وقتها أذان قدام، مازالك على الفطور، est-ce que تلحق الشربة والله ما تلحقش، هذيك حاجتك، لازم لك ساعة في الكوزينة مدام، ديري حسابك. السكرية، الأمورات كذا منا. هذه أعيد وأذكر راهي ب20,000 فقط، 20,000، سعر رهيب، لا 25 لا 30، 20,000 فقط يا جماعة. 20 mille، 20 mille، 20 mille. زيد ها، ايه نسيت ما وريت لهمش باللي هذه راهي توفرت مرة أخرى. ورا الحبة تاعها، ورا الحبة الأخرى تاعها. L'appareil تاع l'affaire هذه راهي متوفرة بسعر 30,000 ثانية، راهي دخلت مرة أخرى. قلنا l'affaire هذه فيها 20 ولا 30 قطعة ب20,000، هذو كامل ب20,000 سيدتي. كنت تحسبوهم على 5000 للحاجة تخرج لكم ب40,000، هذو كامل ب20,000. pack promo، ديروها كيما تبغوا. 20 mille. تاع الفواكه هاني قلت لهم السعر نسيتو معاه 15 ولا 20,000. زيدني الحاج. ها طاس هذا تاع واسمو هذا اللي يصفيو به الفارينة والأمورات وكذا، يدير 50,000 جملة، 45,000 هنا détail الحاج، 45 mille برك، 45,000، لا 50 لا 60 لا والو، 45,000. cornet وريتو لهم ça y est. زيدني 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 زيد. الذهباني، الذهباني راه متوفراني. هذه هي وهذا هما les commandes راهم. شوف لي هذه اوزارو، ما قالت لك colis تاعي من الفترة ما لحقنيش. تاع الفرينة قلنا 45,000 فقط، 45 mille يا جماعة. المهم سليم جيب جيب لي تشوف حبة صغيرة من هذه، جيب جيب نفهموهم فيها. جيب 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 صباع على قداه تحلو 9 بإذن الله، إن شاء الله رانا حالين. مرحبا بكم. هذا وين بداو يطلعوا les commentaires، ها وحدهم، هم هابل les commentaires، هم حبس ساعة يطلعوا ساعة. وري لهم الكبيرة مع الصغيرة، تشوف الكبيرة الصغيرة هذيك 35,000، 3 ب100، والكبيرة راهي بسعر 60,000. هايلة هايلة هايلة. هاي الكمية اللي لقيناها جبناها لكم اليوم، إن شاء الله كامل تدوها بإذن الله. عندنا هذيك المسكرة الباطة، وكاينة المشبكة هذه ثانية 35,000، 3 ب100، و60,000 الكبيرة. مرحبا بكم يا جماعة. دار داركم، شوف الله يبارك تمشي بالروند كذا منا منظمة. هذه خبوا فيها القاطو العويل الكبار الله يبارك. هذه تملاها قاطو على بالك باللي صراحة الناش وما تفريهاش في القاطو. هذه ثلاث موديلات normal. شو من ثلاث موديلات؟ هذه تهز لك واحد لا ست موديلات صابلي، ومن الفوق تضربها غير المعسل هذاك قريب. وش الجماعة ما دير لك الكروكي من الفوق باش القاطو الاخر. ها هم يدزونا ولا تولهوا. المهم الكاس ثاني الباهي هذا راه متوفر تاع الوردة ربي يبارك، كاس سعودية deux modèles هم كاينين. هذه هي، مرحبا بكم وتهلاونا في اليوم. كيما طلعوش les commentaires كل صامطه، ما شغل راني ما شفتكمش يا جماعه، راه صامطت لي قاعدين. اعيد واذكر باللي هذا راه برومو صباح ب 290 الف برك، راه كاينه كميه وانا مازلنا نحركوا فيه 290 الف. وريت لهم ايه. تاع العيد المبارك. هاي الله يبارك، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. ها رمضان déjà دخلوا، déjà بدينا نخمو في العيد. يديروا capture. بابا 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 بابا، شوف السيدي، هاي اللي فيها الخير ان شاء الله. اخويا تهلاونا في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينه. هذا الدعاء تاع عيدكم مبارك. هيا السلام عليكم.